السلام عليكم ومرحبا بكم في القناة. مرحبا بكم في فيديو جديد من هذه السلسلة ديال يوميات امرأة جالسة في الدار. ان شاء الله الى كتاب في فيديو قادم غنشرح لكم علاش اختاريت هذا العنوان هذا بالضبط، علاش جالسة ماشي جالسة، علاش جالسة في الدار ماشي خدامة الى اخره، ونجاوب على الاسئلة ديالكم بخصوص العنوان ان شاء الله. البارح ما كتبليش، ما ساليتش باش نحط فيديو أو نصورو لأنني قمت بزاف ديال الأعمال ديال التنظيف في المنزل وخصوصا في المطبخ. كيف ما كتشوفوا هنايا بدلت شوية في الكوزينة وقلت نوريكم. هنايا الطابلة ديال الكوزينة الكبيرة بدلت فيها، الناس اللي شافوا الفيديو ديال جولة في المطبخ ديالي غيلاحظوا الفرق. هنايا استعملت هذيك الطابلة الصغيرة اللي شريت من أكسيون، وأيضًا هادوك البرارد الفوق، فوق منا اللي عملت فيهم المعالق شريتهم من إيكيا مؤخرًا. وهاد الطابلة هادي اللي كانت عندي مخصصة لصنع الخبز والحلويات، حيدت من هاديك المسائل ووضعتهم في واحد الدرج غنوريه لكم دابا. هاد الماريو هذا نقيته حيدت منه داكشي الزائد، عملت فيه غير الطباس اللي غنحتاجو. وهنايا داك البلاكار اللي عندي الفوق عملت فيه المواد الخاصة بصنع الحلويات بحال الشوكولا، بحال السكر، بحال سكر بودرة، البيكين باودر، الملحة، البيكين صودا، هداك الحليب بودرة، سكر فاني، اللوز كامل، اللوز مطحون، شوية ديال القرقاع عندي، الكاكاو، المهم المسائل ديال الحلويات كاملة. والفوق عملت الفاني، النكهات اللي كنعملها في الكيك. أيضًا هاديك العجينة ديال اللوز وهذا اللي حداه خليته مخصص يعني التوابل ديال اللي كنستعملها يوميًا في الطبخ، فحال التوابل ديال الأعشاب الجافة اللي كنستعملها في السلطات. وأيضًا هنايا عملت التوابل اللي باقا صحيحة اللي كنعمّر بها ديك القراعي الصغار اللي فوق البوطة. أيضًا الناس اللي تفرجوا في جولة في المطبخ ديالي غيعرفوني علاش كنهضر. المهم هنايا تخلصت من جميع العلب البلاستيكية. في هاد البلاكار هذا الصغير عملت فيه جميع ما يتعلق بالشاي والقهوة، القهوة، السكر، الشاي إلى آخره. وهذا اللي باقي مرون شوية ما لقيت له حتى شي حل حاليا، عملت فيه الخبز إلى آخره، التوستر وهذيك المسائل ديال الخبز. بغيت نجاوب الناس اللي سولوني على العجانة ديالي. أنا عندي عجانة كيتشن ايد ارتيزن، كاينين هما ثلاثة أو أكثر، ولكن كاينة الكلاسيك هي أول وحدة خرجات، كاينة الارتيزن وكاينة البروفيسيونال، أنا عندي غير الارتيزن. أيضا واحد السيدة سولاتني على النوع ديال الفران، الاسم ديال هاد الفران ديالي ها هو بان لكم هنايا. بغيت نجاوب هاد الناس هادو اللي سولوني لأنهم في الحقيقة تحاشمت معاهم كيسولوني عدة مرات وكنسى ما كنجاوبهمش. هنايا عملت القهيوة ديالي، قهوة ضرورية عندي، وخديت الحقيقة ما كانش فيا الجوع بزاف، خديت غير واحد 2 ديال الكوكيز هادوك اللي كنت شريتهم من إيكيا. اليوم إن شاء الله ارتأيت أنني بحقيقة كان الجو شوية ظلام والدنيا مغممة، ما شفنا كاع الشمس، وحسيت براسي بحال إلا غادي يجيني شوية ديال الاكتئاب. قلت ضروري ما نقوم بشي أعمال، شي عمل اللي هكدا يفوج عليا. أنا كتعجبني الأعمال اليدوية بزاف بزاف وضرورية في الحياة ديالي. اليوم عملت هاد البوكي ديال الورد هذا بطريقة جد سهلة، أي واحد ممكن يعمله. هنايا استعملت المناديل ديال المطبخ اللي شريتها هكذا ملونة، بالنسبة للناس اللي ما عندهمش متوفرين المناديل الملونة ممكن يلونوها بطريقة جد سهلة. أنا إن شاء الله نخلي لكم رابط ديال واحد الفيديو قديم ديالي كيفاش كنلون هاد الورق ديال المطبخ العادي وكيولي بحال هكذا. غنغطسو في الماء وغنعصرو مزيان وغنفتحو، لأنني بغيت هاد الورود هادو يجيو فحال الشكل دابلين شوية، يعني يابسين باش يتواتاو مع الفصل ديال الخريف. هنايا كيف ما كتلاحظوا من بعد ما عملتهم في الماء وعصرتهم غنطلقهم هكذا وغنعملهم في واحد الصينية وغندخلهم الفران. الفران يكون هادي شوية وغنخليهم حتى ينشفوا. في هاد الوقت هذا هاد البلاستيكات هادو اللي هاد العلب هادو البلاستيكية اللي حيدتهم من البلاكارات اللي كانت عندي فيهم المواد الغذائية، غنعمل فيهم هاد المسائل ديال الأعمال اليدوية ديالي، غنجمعهم فيها. كيف ما قلت لكم أنا، في النظر ديالي والرأي ديالي الشخصي أن الإنسان ضروري ما تكون عنده شي هواية كيبغيها. هذا في الرأي ديالي، كيف ما كنقول لكم هذا الرأي ديالي الشخصي.
ربما ما تتفقوش معايا، ولكن الإنسان ضروري ما تكون عنده واحد الهواية كيمارسها كتفوج عليه وكتعطيه كتفرحو وكيبدل فيها الجو. ماشي ضروري تكون أعمال يدوية، تقدر تكون أي حاجة، المهم غير تكون شي حاجة كتعجبك من غير العمل والطبخ والمسؤوليات، يعني شي حاجة كتفرحك. هنايا كيف ما كتشوفوا جمعت المسائل ديالي كاملة، هادشي ماشي شريته مرة واحدة، يعني سنين وأنا كنشري في هادشي بشوية بشوية. وأغلب ديال هاد المسائل هادي اللي كتشوفوا اللي هنايا شريتها من أكسيون، عندهم واحد الاختيارات، يعني واحد المجموعة ديال المسائل رخاص. هاد العلبة ديال الخياطة كنت شريتها من أمازون. أيضًا الناس اللي غيسولوني على الآلة ديال العجن شريتها من أمازون أيضًا. والفران شريته من دارتي من هنا من فرنسا. باش ما ننساش، الناس اللي كنسى ما كنجاوبكمش سمحوا لي بزاف، ماشي أنا كنبغي نجاوب على أكبر عدد من الأسئلة، ولكن شي بعض المرات كننسى. هاد الورق من بعد ما خرجته من الفران غادي نجمعو وغنحطو جانبًا. الطريق ديال العمل ديال هاد الورود غنقوموا بقص هاد المربعات هادو إلى دوائر، ماشي ضروري يكون داك الشي يعني مقاد مزيان، لأننا كنعرفوا الورود في الطبيعة كيكونوا أشكال مختلفة وألوان درجة ألوان مختلفة. من بعد ما نقطعها دوائر غنقوم هكذا بتقطيع هاد الدائرة على شكل حلزوني. كيف ما كتلاحظوا هنايا أنا مستعملة هاديك الغطاء ديال الطابلة الخاص بالأعمال اليدوية باش نحافظ على الطابلة ديالي، وأيضًا هداك الصاق الساخن شعلته باش غادي نستعملو. في الحقيقة في هاد الورود هادي أحسن أنكم تستعملوا غير الصاق العادي، يعني الصاق الأبيض. كاين في المغرب كيتباع في مارجان، النوع ديال بيك كيتباع ب10 ديال الدراهم وقرعة كبيرة. المهم كنستعملو هاد اللصاق هذا كندوروه على الجوانب ديال الورق وكنبقاو نلفو بحال اللي كنعملو الوردة ديال القشرة ديال المطيشة، كنلصقوها فحال هكذا. أنا غنقوم باستعمال هداك الكري، هادوك البقايا ديال الورق غنوضعهم في الوسط ديال واحد المنديل وغنلصق الجوانب، وغنقوم بوضع هاد الورق هذا في قلب ممكن تستعملوا شي طاسة، ممكن تستعملوا زلافة، ممكن تستعملوا كاس، وكنبدا نلصق هاد الورود من الجهة الخارجية ونغدا نحو الوسط بحال هكذا. بالنسبة لهاد الورود هادو راهم ماشي يعني صافي صاوبتوهم غادي يبقاو دائمًا غتخسروا هداك الكاس، يعني إلا طلع لكم في الراس بغيتو تبدلوا هاد الديكور بغيتو كاع تحيدوه وتردوا هداك الكاس تستعملوه، كتطلقوا الماء سخون وكتخشيو فيه الكاس، هداك اللصاق كيدوب والورق حتى هو كيدوب. وها هو الورد ديالنا وجد، كيجي منظر جميل جدًا، ما خسرنا فيه حتى شي حاجة. كيف ما قلت لكم ممكن تستعملوا الورق العادي ديال الطبخ، ممكن تستعملوا أي كاس عندكم. هنايا إن شاء الله غنعملوا واحد الكوكيز اللي ديال الدجاج، يعني المنظر ديالهم كيجي فحال فيهم الدجاج لداخل. بالنسبة للمقادير غنخليها لكم إن شاء الله أسفل الفيديو في خانة الوصف، ولكن غنذكرها لكم هنايا. غنستعملوا كوب ديال السكر، كوب ديال الزبدة في حرارة المطبخ، و3 ديال الأكواب ديال الدقيق الأبيض. ممكن تستعملوا أي وصفة ديال عجينة الصابلي اللي كتعجبكم، ماشي ضروري تعملوا هادي. أنا هاد الوصفة هادي خديتها من واحد السيدة هنا في اليوتيوب سميتها هانيلا. هاد الوصفة هادي دايمًا كنعملها أنا كتعجبني. هنايا ضفت ملعقة صغيرة ديال البيكين باودر وربع ملعقة ديال الملح، ونخلت هداك يعني صفيت هداك الدقيق نخلته، غربلته، وخلطت بيضة واحدة مع ملعقة كبيرة ديال الفانيلا، وأنا غنحاول نطرب السكر والزبدة. كيف ما كتشوفوا هاد الزبدة هادي وهاد السكر كيطيروا في كل مكان. أحسن أنكم تخلطوا هاد الشي غير بيدكم في الحقيقة، ولكن بما أن الوصفة يعني تطلبات الخلاط فأنا استعملته، ولكن من بعد صافي حيدته لأن شفت الدقيق انتشر في كل مكان والزبدة لصقت في العجانة واحد الحالة. ولكن أهم حاجة هي نخدموا الزبدة والسكر جيدًا، من بعد كنضيفوا البيضة والفاني وكنخدموهم أيضًا جيدًا. من بعد كنضيفوا نصف الكمية ديال الدقيق وكنجمعوها، ومن بعد نصف الكمية التانية حتى كنحصلوا على واحد العجينة. كنغطيوها ونعملوها في الثلاجة على الأقل ساعة إلى ساعتين حتى كتبرد مزيان. بعد كنعملوا العجينة بين جوج ديال
بحال هكدا ورق ديال الطبخ، وكنطلقوها حتى كتولي تقريبا نصف سنتيم في السمك ديالها. كنقطعوا العجينة على هاد الشكل هذاك، ممكن تستعملوا اي نوع من القطاعات، اي شكل من الاشكال. كنتخلصوا من العجينة الزائدة بحال هكدا، وكنقطعوا الوسط بحال هاد الشكل هذا. الفران انا مسخناه على درجة حرارة 375 فahrenheit او 180 سلسيوس. غندخل هاد الكوكيز او هاد الشوغر كوكيز الفران 4 ديال الدقائق. في هاد الوقت هذا غنستعمل هاد الحلوى هادي اللي كتكون قاصحة. غنوضع كل لون في كيس وغنستعمل المدلك، غنهرسها، نحاول نهرسها. من بعد ما مرات 4 ديال الدقائق عفوا كنخرج الكوكيز من الفران. وانا وضعت هذيك الثقبه هذه الا بغيت، حيت هاد الكوكيز ان شاء الله غنعطيهم لواحد الدراري صغار الا بغاو يعملوهم في خيط هكذا يوزوه في يدهم. غنوضع الحلوى المهرسة في الوسط بحال هاد الطريقة هادي. هاد الصابلي هذا ما كيطيبش بزاف، يعني الا كثرنا 10 ديال الدقائق الى 8 عفوا من 10 الى 12 دقيقة. كنوضعوا الحلوى في الوسط وكنردوهم للفران تقريبا واحد 4 ل5 ديال الدقائق. المهم غير كتبان ديك الحلوى اللي في الوسط دابت، وكنخرجوهم. طبعا من بعد ما كتبان عليهم واحد التحميرة في الجوانب ديالهم. هاد الكوكيز هادو معروفين بالستين غلاس كوكيز، يعني داير هذاك الوسط ديالهم كيجي بحال الزاج اللي كان شحال هادي الزاج ديال شراجم، كان في الالوان، في الاحمر، في الصفر، في الخضر. الناس اللي في السن ديالي غيعقلوا عليه. المهم هادو هما الكوكيز ديالنا وجدوا. كيجي الشكل ديالهم بحال هكذا، يعني واحد الشكل جميل وشي حاجه مبدله. الا بغيتو تجربوه. هنايا سبحان الله العظيم كنت غنبقى في الدار نوجد العشاء، ولكن ما كتبش. مشيت عند واحد الصديقة من العائلة، ومشيت غير نزورها وعرفاتني بأن أنا عزيز عليا داك الشيء القديم بزاف، فجبدات بزاف ديال المسائل عندها، يعني شي حاجات محتفظة بهم عطاهم للناس. هذه سنين وسنين وسنين، بحال هاد الفلوس هادو ميدالية. حقيقة ما عرفتش أنا شنو هي هادشي، ولكن كيبان هادشي قديم. أنا كيعجبني هادشي اللي قديم بزاف. وهادشي كان ديال واحد، قالت لي بأن واحد السيدة ماتت في التسعينات عطاتهم لها وهي احتفظت بهم. هادو فلوس ديال سويسرا. الفلوس الآخرين هي الفرنك الفرنسي قبل ما يولي الأورو في في فرنسا. هادو أيضا مجوهرات، ما كنظنش واش عندهم شي قيمة، غير منظر. ولكن هاد السيدة هذه اللي قالت لي كان عزيز عليها هاد المسائل هادو. هاد الشوكة هذه كنظن شراتها في الأيام ديال الاتحاد السوفيتي، وهاد العلب هادو حتى هي عطاتهم لهاد الصديقة هذه ديال العائلة. واحد المجموعة ديال الألبومات ديال الصور. داكشي قديم زعما تاريخ. يعني الانسان سبحان الله العظيم ملي كنشوف هادشي بحال الا كنعيش هذيك اللحظات مع دوك الناس. هاد السيده هذه كيفاش قطعات الجوانب ديال الصور، احتفظت بهم، ومره طلع عليهم، وداكشي كله كنتخيلوه. وعلاش هادشي كيعجبني هادشي القديم؟ حيت كيحمل الذكريات ديال الناس، كيحمل الاحلام ديال الناس، بزاف ديال الحاجات. فسبحان الله كانت واحد المفاجأة جميلة أنني شُفت هاد الشي. ومن بعد ما زُرت الصديقة ديالي، الحقيقة عكزت وعييت وأنني نصاوب العشا، فمشينا لواحد المطعم حدانا تعشينا فيه. وهادو باقا كتوريني هاد المسائل هادو. هادشي كلّه قديم بزاف، محتفظة به هاد الصديقة ديال العائلة. هذا هو المطعم اللي مشينا له. أنا ما كناكلش هاد الشي طبعًا، غير بغيت نوريه لكم. هاد الشي داير فحال الحلزون، أنا ما كناكلوش، عمري ما كليته في حياتي. ولكن الناس أذواق. المهم هذا هو الطبق ديال العشاء ديالي. كنتمنى الفيديو ديال اليوم يكون عجبكم. إلا بغيت نسولكم واش نبقى نضيف هاد الأعمال اليدوية في الفيديوهات ولا نخليها للطبخ فقط. كنتمنى إن شاء الله تجاوبوني وتعطيني الآراء ديالكم. كنقول لكم شهية طيبة، وإن شاء الله نتلاقاو في الفيديو القادم. السلام عليكم.